بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غنديرو ليكزارسيس الاول ديالنا باش نطبقو فيه كاع هادشي اللي تعلمنا تحت الساعة. واش كيقول ليكزارسيس؟ écrire un programme qui demande à l'utilisateur d'entrer deux nombres puis de calculer la somme, la différence, le produit, le quotient et le reste de la division entière puis affiche le résultat. إذن غيدير لنا جوج الخدمات هاد البروغرام ديالنا. اول حاجه غيطلب من اليوتيزاتور يدخل جوج ديال لي نومبر، غيقرا دوك جوج ديال لي نومبر، غيخزنهم في دو فاريابل ويحسب لهم لا سوم ديالهم ولا ديفيرونس ديالهم، يعني يدير العمليات الاربع، يدير عمليه الجمع، الطرح، القسمه والضرب، والقسمه يعطيني الخارج ويعطيني الباقي بالموديلو كما تعلمنا، ومن بعد يافيشي لي ريزولطا كاملين. هذا هو المطلوب في البروغرام ديالنا. نمشيو نيت. اذا راني كرييت واحد البروجي جديد سميتو كالكولاتريس ودرت الامبورطاسيون ديال جافا util.scanner لان سكانر قلنا كنستعملوها الا اليوتيزاتور غيدخل شي حاجه وغنخزنوها عندنا. اذا نجيو اش غنحتاجو جوج ديال لي فاريابل نحطو فيهم لي نومبر اللي غيدخل اليوتيزاتور وغناخدهم دو تيب انت. الوغ انت نومبر 1 virgule نومبر 2 point virgule. Alors ويحتاج سكانر، نديرو سكانر égal new scanner système point in point virgule. alors وندير لليوتيزاتور واحد الميساج باش يقول لي دخل لو نومبر الاول، فنستعمل système point out point print ln نقول ليه entrer le premier nombre s'il vous plaît. alors وباش يقراه غنستعمل هاد السكانر كما درنا، وفين غنخزنو في نومبر 1. اذا غندير نومبر 1 ايغال غنستعمل سكانر وندير بوين، والمره اللي فاتت استعملنا next line. alors دابا غنستعملو next int. ها هي دي بوين فيرغول. alors المره اللي فاتت درنا next line، علاش دابا درنا next int؟ next line المره اللي فاتت لان كنا محتاجين ندخلو اون شين دو كاركتير ان سترينغ، alors هنا محتاجين ندخلو ان اونتي فاستعملنا غير next int. يعني كاينين دي ميثود لكاع لي تيب دو فاريابل. الا كنتي باغي تسكاني ان دوبل غدير نيكست دوبل، كنتي غتدخل ان سترينغ غتستعمل نيكست لاين. اذا كنديرو لي ميثود على حساب ليوتيزاتور شنو غيدخل، واش ان نومبر اونتي ولا ان نومبر دوبل ولا اون شين دو كاركتير. الا من بعد السطر ليوتيزاتور راه دخل لو نومبر الاول وراه حنا خزناه في نومبر 1. الوغ هاد لي دو لين غيتعاودوا. دونك غندير كونترول سي on copions CTRL V. On a le premier, parce que le premier, on dit le deuxième nombre, s'il vous plaît. On a le nombre 1, nombre 2. إذا دابا راه اليوتيزاتور دخل لي نومبر وراني خزنتهم هنايا. فاش غندير دابا؟ غندير الكالكول وسط لا فونكسيون print ln، وسط لا ميثود print ln. هانتوما تابعوا system point out point print ln وغنجي هنا وغندير لا سوم اي وغندير لا كونكاتيناسيون اللي كنا قلنا. لا كونكاتيناسيون كنديروها بلوس، يعني بغيتي تافيشي شي حاجه وتزيد عليها شي حاجه اخرى. اشنو بغيت نزيد عليها؟ نومبر 1 بلوس نومبر 2. هاد بلوس هادي راه ماشي لا سوم، ها هي لا سوم باش نفرقوا ما بين المسائل. هنا كنقول ليه كونكاتيني وهنا كنقول ليه جمع لي هاد لي دو نومبر. ممكن ندير كاع بالاقواس هنا باش ما نتلفوش الامور. يعني بلوس كونكاتيني كتب لي هاد الشيء ولصق ليه هاد الشيء. وشنو هو الشيء اللي غنلصقو ليه؟ هو لا سوم ديال نومبر 1 ونومبر 2. نومبر 1 راه مخزن فيه العدد الاول اللي دخل، ونومبر 2 راه مخزن فيه العدد الثاني اللي دخل. نخدموا البروغرام ديالنا قبل ما نزيد الفرق والضرب وكذا، نخدموا غير الجمع ونشوفوا واش خدام ولا لا. alors كطلع دا هو قال لي entrer le premier nombre s'il vous plaît. alors فندخل ليه 10.
اونتري لو دوزيام نومبر سيل فو بلي، فندخل ليه 5، فكتلاحظوا عطاني لا سوم اي 15. اذا البروغرام ديالنا راه خدام كما متوقع منه يخدم. الوغ اش غندير؟ هاد لا لين اللي درت هنا غندير بحالها 3 فوا، كونترول سي كونترول في. الوغ وبلاصه بليس هنا ندير موان، وبلاصه بليس ندير فوا، بلاصه بليس ندير ديفيزي. باقي خصني نزيد وحده ديال الموديلو اللي كتعطيني لو ريست دو لا ديفيزيون. هنا ندير موديلو. الوغ اذا هاد السطر غيحسب لي لا سوم، هاد السطر ماشي لا سوم، لا ديفيرونس، لا ديفيرونس. هاد السطر غيحسب لي لو برودوي، لو برودوي. هذا لو كوسيون، وهذا le reste de la division. Alors, on redemande le programme bien. Alors, entrez un nombre s'il vous plaît. Alors, on ندخل 11. Entrez le deuxième nombre s'il vous plaît. Alors, on ندخل les 5 par exemple. Les entrées. Alors, كتلاحظوا la somme est 16. Alors, 11 plus 5 c'est 16. La différence 11 moins 5 هي 6. Le produit 55. لو كوسيون الا قسمتي 11 على 5 غتعطيك 2، والباقي ديال القسمه هو 1. اذا البروغرام ديالنا راه خدام كما متوقع منه يخدم. نعاود نريفيزي رابيدمون اشنو درنا هنا. دونك اول حاجه ديكلارينا جوج ديال لي فاريابل اللي غنحطو فيهم لي نومبر اللي غيدخل ليوتيليزاتور. استعملنا سكانر لان قلنا كنستعملو سكانر باش نخزنو المسائل اللي كيدخل ليوتيليزاتور. درنا واحد الميساج كيقول لي دخل لو بروميير نومبر، قرا داك لو بروميير نومبر وحطو في لا فاريابل نومبر 1. ان ميساج اونتري لو دوزيام نومبر، شد داك لو بروميير نومبر وحطو في لو نومبر 2. و درنا واحد 5 ديال سيستيم بوان اوت بوان برينت الين، كل وحده فيهم كتافيشي ان ريزولتا، وحده كتافيشي لا سوم، لا ديفيرونس، لو برودوي، لو كوسيون اي لو ريست دو لا ديفيزيون. والجديد هنا انني بامكاني ندير لوبيراسيون وسط هاد برينت الين. كتلاحظوا لوبيراسيون ديال لا سوم درناها هنا، لا ديفيرونس هنا. اذا ما محتاجش نكري واحد لا فاريابل اخرى وندير فيها لا سوم، بامكاني نديرها بديك الطريقه، ولكن ما محتاجش. كان بامكاني نجي هنا مثلا ونكري واحد لا فاريابل ندير انت سوم تتساوي وندير نومبر 1 بلس نومبر 2 وهاد نومبر، وهاد الفاريابل سوم بامكاني نجي ونحطها هنايا. تاع الخدمه صحيح، ولكن هنا شنو نحتاج نكري اون اوتر فاريابل على ود لا ديفيرونس، اون اوتر فاريابل على ود لو برودوي. الوغ الاسهل انني نديرهم غير هنايا في هذا المستوى. اما من بعد الافضل ان كلشي تحطو في اون فاريابل. حتى لي كونستونط راح نتعلموا من بعد كيفاش حتى الكونستونط تحطها في اون فاريابل، واخا يكون هذاك العدد ثابت مع عمره ما يتغير، حطوه في فاريابل، ما تجيش تدخلو اوتوماتيكمون. هذه الطريقه الافضل بوغ ان بروغرامور. غير دابا حنا في البدايه ماشي مشكل نديروها بهذه الطريقه. كنتمنى البروغرام ديالنا يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.